عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي بصحة جيدة. كما عودتكم دائما، فيديو جديد، تشكيله جديده، فصاله جديده، معلومات جداد. ان شاء الله انكم تستافدوا من هذا الفيديو والمعلومات اللي كنعطيكم في كاع في القناة ديالي، ولو غير بشويه. ومهم تبقاو مع الفيديو حتى الاخر، ان شاء الله تستافدوا من المعلومات اللي غادي نعطيكم، وتستافدوا حتى من هاد التشكيلة الجديده. الا عجباتكم طبقوها، لانني انا ما كنبيع، ما عندي محل، غير كنعطيكم افكار هكا وكنعطيكم معلومات وكنوريكم الموديلات شنو كاين في هاد السنه، وشنو اللي دارج، وشنو النوع الثوب، فهمتي؟ المهم نعطيكم معلومات هكا وصافي. المهم كما كتشوفوا هنايا، دايرة هكا فيديو فيه غير تكيشطات هكا ديال المناسبات، شي حاجة خفيفة غزاله بحال هذه، فنه، اللوين صيفي rose هكا، مخدوم مخدوم كاع التكشيطه. شوفوا، كاع التكشيطه او اي حاجة ديال المناسبات هو من الاحسن انها تكون شوية مشارجيه، فهمتي؟ يعني تكون هكا بالصم، يعني تكون شي حاجة هكا فيها la brillance هكا ولا اللوينات، فهمتي؟ يعني اي حاجة ديال المناسبات من الاحسن انها تكون شوية هكا باينه. يعني والاذواق ثاني كتختلف. كاين ثاني هذا لون واحد، يعني ما مكتراش فيه، مدخله فيه هكا الكحل والموف هكا، جاية غزاله فنه، رشيمات، رشيمه هكا في الصدر وفي الجلال هكا. المهم اللي عجباتها الرشيمه غدير لها هكا screen وتطبقها على الثوب ديالها. المهم فصاله هكا كما كتبان لكم، راه فصاله شوية مخزنيه. كيكونوا هكا الفصاله المخزنيه ديال التكشيطه كيكونوا فيها الفتيحات هكا في الجناب، كيكونوا كبار شي شويه. يعني راه الفصاله الجديده، الفصاله القديمة رجعوا ليها البنات بزاف من ناحية الفصاله ومن ناحية الخدمه. حتى الخدمة يا البنات رجعوا لهادشي القديم. بحال هذه حتى هي مخدومة هكا بال quatre fils، نص هاكم هبطات لي خفيفة بال quatre fils، غزاله فنه. قلت لكم رجعوا لهاد سميتو، لهاد الفصاله القديمه، حتى الخدمة القديمه. يعني ولات هاد السفيفه العريضه، شوفوا هذه قداش السفيفه العريضه. كانوا قبل كانوا غير كانت غير ضفيرة هكا، ضفيرة خفيفة ودايرين عقيدات غير كرين، فهمتي؟ دابا لا، ولات السفيفه العريضه، ولاو العقيدات، هاد العقيدات الكبار. كاين اللي ما كيدير كاع حتى الضفيره، ما كيديرهاش، كيدير غير طراسن اولا الطرسان ومفتل، câblé اولا طرسان ومفتل، كيدير هكا طريسنات هكا هابطة بهم حتى لتحت، يعني شي حاجة simple خفيفه. دابا لا، رجعوا لهادشي القديم، هادشي الثقيل ديال الخدمه، ال quatre fils، السفيفه عريضه، كنقولوا لها الضفيره، عقيدات كبار. يعني رجعوا لهادشي القديم. حتى التواب البنات راه رجعوا لهذا. بحال دابا هذا راه كان شحال هذا، دابا راه رجعوا ليه هكا. هذا الكريب المزوق اللي فيه les strass كما كيبان لكم هكا هنا، راه كان قديم شحال هذا ورجعوه دابا. المهم هذه حتى هي غزاله فنه، جاية في هاد اللوين، هذه حتى هي كتحمق. شوفوا ال mélange ديال الالوان كي داير، هاد الزرق مع هاد القهيوي هكا، مخدوم هكا بالتعصاب وراشه هكا بشوية ديال العقيق. يعني خدمة ديال اليد البنات، يعني شي حاجة qualité، شي حاجة فنه، شي حاجة صبن، كما كنقولوا حنا بالمغربيه، صبن ورد. تفكرتها، صبن ورد، يعني شي حاجة غزاله، ماشي شي حاجة سواقيه، يعني خدمة ديال اليد. كل يعرف باش كتعرفي شنو هي الخدمة ديال اليد. الخدمة ديال اليد هي انها كتكون كلها هي montée، ال montage ديالها كيكون بالليد، حتى في الترسان، في الزواق ديالها، في المونتاج ديالها، يعني ما كاينش حس الماكينة نهائيا. هذه هي خدمة ديال اليد، يعني وشي حاجه، فهمتي؟ احسن من الماكينه. هذه حتى هي جاية هكا في الكحل، فيها الموزون وطريزه هكا شوية عريضة هابطة بها حتى لتحت. الكميمات حتى هما رجعوا لهاد الكميمات الواسعين. كانوا كميمات هكا مقبوطين كما قلت لكم، العقيدات صغيورين، كان غير ضفيرة هكا خفيفة هابطة بها حتى لتحت. دابا لا، رجعوا الفتاحي في الجناب، رجعوا هكا. الكميمات هكا واسعين، السفيفه عريضه، يعني كلشي هادشي رجع ديك الفصاله القديمة المخزنيه ديال التكشيطه الاصيلة دابا رجعوا ليها. هذه حتى هي بحال هكا، هذه ضفيرة رقيقه هابطة بها حتى لتحت بحال هكا، ضفيرة رقيقه هابطة بها حتى لتحت. شوفوا السليته فنه غزاله ديال الطرز هابطة بها في الدفينه وفي القميص الدخليني. شوفوا البنات غزاله هاد الرشيمه، اللي عجبتها الرشيمه راه دير لها screen وطبقها. هذه ما دايرة لا الوان لا حتى شي حاجة، ولكن غزاله يعني ما عرفت انا مع هكا مع اللون في اللون، العقيدات، الضفيره هكا، الطريزه اللي دايرة فيها اللون في اللون، وحتى اللوين غزال عجبني حمقني هاد اللوين. الثوب كريب، الثوب طيح خفيف صيفي بارد، يعني تلبسيه وتحركي على خاطرك. هذه حتى هي هذا الثوب شوية عريض شوية غليظ، ما طيحش هكا بالدفينه حتى هي في اللون ال rose هكا، التناسق ديال الالوان جاية غزاله. الخدمة حتى هي بال quatre fils، باللون ديال القميص التحتاني جاية غزاله حتى هي. الخدمة ديال ال quatre fils في الكميمات هابطة بها حتى لتحت في الكتيفات هكا. المهم خديمه زوينة غزاله فنه. حتى هاد ال rose زوين، ماشي داك ال rose الخايب، انا تنقول لهم انا غير داك ال rose الموسخ. المهم جاي هكا ال rose مع ال turquoise جاي كيحمق، جاو مواتين فنين. الثوب بحال البروكال شوية واقف هذا، واخا ما كنفضلش انا هاد الثواب الواقفين، يعني ماشي اي وحده كيجيها، حيت هو ملي كتلبسيه كيتبوق شوية تيبين العيوب ديال الجسم. يعني من الاحسن الا ما كانتش فصالتك مقاده بعدي من البروكال، بعدي كاع من هذوك الثواب الواقفين، بقاي في الكريب، في جوهره، في الساتان. دابا الساتان راه ولا هذه موبره الرقيقة حتى هي الموبره حتى هي طايحة هكا. المهم الثواب اللي طايحين اللي غيمشيو لك مع الجسم ديالك. هذه موبره جاية غزاله حتى هي، اللون في اللون. هذه حتى هي فنه. المهم حتى هي تقريبا نقولوا اللون في اللون، مدخله فيها عقيدات الراس ديال العقيدات، في اللون ديال اللي داخل فينا. العقيدات الثانية البنات راه عالم، حتى هو راه عالم بوحدو، يعني العقيدات فيهم بزاف الاشكال وبزاف الاسماء، يعني راه شتي العقيدات عالم، السفيفه عالم، التواب حتى هو عالم، الحزامات هكا حتى هو عالم، بحر حتى هو. مهم شوفي نتيا شنو بغيتي، شوفوا les modèles اللي بغيتي، وشوفوا شنو فاش غادي ترتاحي. يعني ما كنصحكش انك تتبعي الموضة، يعني خطأ كبير كنديروه ملي كنتبعوا الموضة. شوفي نتيا شنو اللي تيواتيك وشنو باغا وشنو اللي تيعجبك، حيت ماشي الموضة كتجي مع اي واحد، فهمتوا؟ يعني تقدر تخرج شي حاجة موضة ومطليه بها كاع الناس، ولكن انا ما عجبانيش وما جاتش مع الجسم ديالي وما مواتيانيش من الاخر. يعني شوفي نتيا شنو باغا وشنو اللي تيعجبك. المهم قلت لكم هذه غزاله، شوفوا السميطه كي دايرة غزاله حتى هي فنه. السفيفه اللي دايرة حتى هي مدخله فيها اللوين ديال العقيدات. الثوب غزال، الثوب طيح حتى هو. هذه حتى هي في الكريب مدخله فيها هاد اللوين، مخدوم مخدومة حتى هي بال quatre fils هكا سليته هابطة بها حتى لتحت وفي الكميمات جاية غزاله، وسليته خفيفة هكا في الكتيفات. شوفوا الفتاحيه البنات، الفتاحي في الجناب، هذه هي الفصاله القديمة المخزنيه، الفتيحات هكا كيكونوا كبار. هذه حتى هي غزاله، هاد التكشيطه هكا مخدومة بالطرز ديال الكمبيوتر. كاين اللي كل وحده واش كتفضل، كاين اللي كتفضل الكمبيوتر، يعني على حسب المادة، على حسب شنو عندك. كاين الكمبيوتر، كاين ليد، كاين الماكينة. احسن حاجة هي ديال ليد، واغلى حاجة هي ديال ليد، وارخص حاجة هي الكمبيوتر، واسهل حاجة هي الكمبيوتر. هذه حتى هي فنه غزاله، رشيمه هابطة بها حتى لتحت، اللون في اللون. هاد البيج، الالوان الترابيه حتى هما كلهم زوينين، كلهم غزالين. هكا دايراها بالتعصاب، راشه هكا بشوية ديال الزمرد بالعقيق، جاية حتى هي غزاله فنه. اللوين حتى هو قلت لكم روعه. اي واحد هاد الالوان الترابيه اي وحده راها تيواتيها، يعني كنتي سمرة كيواتي، كنتي بيضة غيواتيك، هاد الالوان الترابيه كلهم زوينين. المهم البنات هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ودائما كنقول لكم اي سؤال او استفسار. هذه ثاني غزاله فنه، شوفوا هذه simple ما فيها حتى شي حاجة، simple نص طوق حتى هي. يلا البنات هادشي اللي كاين في الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.